وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله محمد رسول والذين معه رحماء بينهم تراهم سجدا يبتغون ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه سبحان الله ما شاء الله وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وعد الله
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ما شاء الله ألم يجدك يتيما ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا
وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو سبحان الله سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله